السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك دابا غادي نمشيو ل 23 l'exercice 23 اللي تري امبورطون. علاش؟ كيمكن لينا من خلاله نعرفوا كيفاش يمكن لينا ندير واحد لاناليز ديال واحد لو غراف، يعني كيفاش يمكن لينا نقرا واحد لو غراف ماشي ديما ناخذ دي فالور. متفقين؟ دونك برومييرمون شنو عندي هنا؟ ايفالو لي ريسك. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نشوفوا مثلا نشوفوا معدل الخطوره او مقدار الخطوره ديال واحد لا سيتوياسيون. دونك pendant le grand prix du Formula 1, un pilote doit freiner en vue d'un obstacle situé sur une portion droite du circuit. Le graphique ci-dessous représente les variations de la vitesse du véhicule en fonction du temps. دونك هنا شنو عندي في مسابقه ديال الفورمولا 1 واحد السائق مالو حبس فران في واحد لوبستاكل، يعني في واحد العائق اللي كاين سيتويي دون اون بورسيون دروات سيركوي، يعني كاين في واحد الجهه من ديك السيركوي، من داك السيركل فاش من داك المضمار اللي كيدوروا فيه هما. دونك هنا هذا السائق بطبيعه الحال لا فيتاس ديالو ليفوليوشن دو لا فيتاس او كور دو طون هو هذا لو غراف، يعني التطور ديال لا فيتاس ديال السرعه بارابور لو طون هو هذا. دونك هنا اشنو خداو من اللحظه فاش السائق شاف هذاك لوبستاكل. دونك هنا اشنو دار؟ اول حاجه خصني نحددها هي لو طون ديالاش دو رياكسيون. دونك لو طون دو رياكسيون كان غادي بشحال؟ ب 50 متر بار سكوند. دونك حتى لهنا هو يبدل لا فيتاس. دونك علاش من هنا لهنا بقات لا فيتاس كونستانت؟ بيان سور هذا هو لو طون دو رياكسيون اللي هو 1 سكوند. سي بون. دونك هنا اشنو حبس الفران، اشنو ولا كيوقع؟ لا فيتاس كتنقص، هي لا فيتاس غتنزل ل 40 30 20 10 حتى كون غتوصل لصفر. دونك لا فيتاس ديميني. دونك هنا شنو غيكون عندي؟ واحد لو موفمون روتاردي بيان سور حتى كون غيوصل لزيرو. دونك عندي هنا لا فيتاس ديميني. دونك من هنا لهنا هاد لو طون دو فريناج من 1 حتى ل 6 اللي هو 5 سكوند. دونك غادي نمشيو نشوفوا لي كيسيون. لا فاز 1 correspond au temps de réaction. La phase 1 est le temps de réaction du conducteur et la phase 2 au freinage. Donc, l'intervalle de freinage lié à la phase 2. La question numéro 1. Indiquez la nature du mouvement pendant la phase 1 et déduisez la distance parcourue pendant cette phase. Donc, هنا أول حاجة قال لك indiquer la nature du mouvement de la phase 1. Bien sûr, هنا la vitesse qui دايره vitesse constante. Donc, bien sûr, غادي نقولوا لها عندنا واحد le mouvement phase 1 dans la phase 1. Donc le mouvement مالو يونيفورم. حنا ما عرفناش بيان سور هنا غيكون كورفيلين، ما كيهمني علاش؟ باسكو لا فيتاس كونستانت. سي تي او يعني كونستانت يعني ثابته، في يعني لا فيتاس. شحال كتساوي هاد لا فيتاس هادي؟ هي 50 متر بار سكوند. ملي جبنا من صافي. دونك هادي هي لا فاز 1. دونك طلبوا مني هنا لا ديستانس باركورو بوندون سيت فاز. دونك غادي نعاودو نفس الحل. اشنو هي لا فيتاس؟ سي دي سور تي. دونك اشنو هي دي لا ديستانس؟ هي في فوا تي. دونك شحال عندي هي 50 شحال عندي تي؟ سي 1 سكوند. ملي جبت 1 سكوند هاني هادي لا فاز 1 ها فين سالات. دونك كنشوف شحال هي لا جوغي ديالها لانترفال اللي هو من 0 حتى ل 1. دونك عندي 1 سكوند. دونك هي 50 متر. صافي. هادي هي لا ديستانس دو رياكسيون. دابا غادي نمشيو لا كيسيون نيميرو 2. quelle est la nature du mouvement durant la phase 2. هنا لا ناتور دو موفمون اشنو كيوقع؟ لا فيتاس كتنقص. دونك لا فيتاس ديميني. دونك اشنو غادي نقولوا؟ لو موفمون اي روتاردي. شنو كيعني بروتاردي؟ متباطئ ولا غالونتي. اللي بغينا روتاردي ولا غالونتي. دابا غادي نمشيو و 3. Dans la même situation, c'est le pilote est fatigué.
son temps de réaction est 1,6 fois plus important. Donc هنا إلا كان داك لو بيلوت داك السائق عيان اشنو غيكون عندي؟ غيكون عندي لو طون دو رياكسيون هو 1,5. شحال عندنا لو طون دو رياكسيون؟ لو طون دو رياكسيون هو 1. هنا غيولي 1,5. سي بون، يعني غيتزاد داك لو طون دو رياكسيون، غيشوف داك لوبستاكل ولكن ما غيجيش هبط الفعل دغيا، غيتعطل. سي بون. دونك بوندون لو فريناج لا فاز 2 distance parcourue il y a 125 mètres, 125 mètres. Donc le pilote fatigué sera-t-il alors capable d'arrêter le véhicule à 180 mètres؟ يعني هاد السائق هو عيان، واش يمكن انه يوقف لنا الطوموبيل او ديك فاش غادي هو في ديك لا فيوكول في 180 متر؟ بيان سور اشنو خصنا نحسبوا؟ خصنا نحسبوا لا ديستانس داري. دونك لا ديستانس داري اشنا هي؟ يعني مسافه الوقوف 3. دونك لا ديستانس داري. دونك هنا شنو هي؟ هي دي، هي دي ار. شنو هي دي ار؟ هي اللي حسبناها قبيله، سي لا ديستانس دو رياكسيون بلس دي اف لا ديستانس دو فريناج. لا ديستانس دو رياكسيون هي لقينا قبيله شحال؟ 50. ولكن 50 امتى؟ فاش غادي يكون بيان سور ما عياش، ولكن دابا راه غيكون فاتيغي. دونك ماشي هي 50 اللي غادي ناخذو، خصنا نمشيو نحسبو دي ار. دي ار شنو هي؟ سي لا فيتيس اللي هي 50 فوا تي. تي دابا شحال هي؟ سي 1,5 اللي غتعطيني 75 متر. دونك هنا فاش نبغي نجمع دي غتكون هي دي ار اللي هي 65 متر بلس دي اف. شحال هي دي اف؟ هي 125. هما اللي قالوا علينا الا جمعناهم بجوج غيعطيوني 200 متر. 200 متر كبار من 180 متر. دونك هنا شنو قالوا ليا؟ le pilote fatigué sera-t-il alors capable d'arrêter le véhicule à 180 mètres؟ نقولوا non. Ça va.